السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما تتشاهدوا معايا هاد la vidéo ديال اليوم. جبت لكم هاد الكيكه الساهله، كيك يومي يعني ساهل ماهل بمقادير جد جد متوفرة في كل البيوت. هنا تناخذ واحد ال bol تنديروا فيه 4 ديال البيضات. عندي هنا كاس لاروب ديال السكر سنيده، كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال الماء يكون غير بارد. عندي هنا flan بنكهه البنان، وعندي دانون بنكهه ديال البنان، وعندي حتى 3 ديال الخمارات حمر، والدقيق على حسب الخليط. كيف ما تلاحظوا بمقادير جد جد متوفرة في كل البيوت. هنايا خديت 4 البيضات اللي غادي نخلطهم مع السكر السنيده حتى يذوب ليا الخليط، جاي يذوب ليا السكر عفوا جيدا. وغادي نضيف كاس لاروب ديال الزيت النباتية حتى هي غادي نخلط مزيان حتى تجانس ليا جميع العناصر. وعاد غادي نضيف كاس ديال لاروب ديال الماء، وغادي ندير كاس يعني حك ديال دانون يكون بنكهه ديال البنان. المهم الا بغيتو ديروا حتى ال vanille تقدروا ديروا ال vanille وتكتفيو يعني ما ديروش النكهة ديال البنان، تقدروا ديروا غير ال vanille والحامض حتى هو تيجي زوين، ديروا دانون ديال ال vanille. المهم هنا انا خديت غير البنان. صافي كيف ما لاحظتوا درت sachet ديال flan ديال البنان، درت دانون. هنا غادي ندير 3 ساشيات ديال الخميره، ديال الخميره الكيماوية اللي غادي الخميره الكيماوية يعني الحمراء. تعجبني صراحة البنات الحمراء، تتكون فعاله وتكون حتى جديدة. المهم البنات هنا كيف ما لاحظتوا الخليط تيكون اصفر. بالنسبة للدقيق ما نقدرش نعطيكم الكمية ديال الدقيق، خاصها يكون القوام عفوا على هذا الشكل، لان ما يمكنش نعطيكم الكمية ديال الدقيق لان البيض تيكون الحجم ديالو كبير تيكون صغير، يعني لا يمكن باني نقدر نعطيكم الدقيق يعني exact. المهم البنات هذه هي الكيكه ديالي، غندخلها للفرن اللي غادي نكون شاعله عليه تحت حتى طيب ليا مزيان على نار مهيله، وغادي نحمرها. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. صراحة تيجي واحد الكيك زوين اسفنجي خفيف خفيف البنات من الداخل، تيجي رائع يعني الفطور. وكيف ما تتعرفوا راه قربت المدرسة، يعني راك ال goûter عاوتاني واش تصيفطي مع وليداتك وباش يفطروا الصباح. المهم هذا اقتراح جد جد سهل، كيف ما لاحظتوا الفيديو جد جد قصير يعني، وحتى صراحة حتى الكيكه تتوجد بسرعة. ونتمنى تعجبكم البنات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.